نقارش. نقارش وحدها حكاية، روح الغلا في دمي، ونقارش وحدها حكاية، بلسم جروحي وهمي. وبيش تعرفوا إني نهواها، ما نصبر نهار بلاها، سميتها باسم أمي نقارش. اللي تجي من ربي كلها مرحبا بيها، والباقي عليك انت. جا اليوم اللي كنت تتمني فيه يا مسارب. الوقت المرمي. أنا مساء شوية، وبعدين ما باللي كان يتمنى فيا. افرحي يا مساء، افرحي. امتى يصبح الصبح بس؟ بس. اصبح يا صبح، هيا اصبح يا صبح. سكتوا. ما يطاح قبلي، مالي طاح قبل الليل. أظن نحن يا شيخ. ها؟ ماشيين نجيبوا في حطب للنجف. نجيبوا في حطب؟ حطب ما فيش إلا في الليل. يا الحرب. هذه خدمة صبايا، وبعدين التريس متحشمين، قلنا نطلعوا في الليل باش ما يحقنا. خدمة صبايا. شوي حبتين حبتين. باي باي. حبتين حبتين. اوه عيش، شو اسمك؟ شاب مش شاب. حبتين حبتين. طيب مشي على البركة يا أبو رفيق. الله يبارك فيك يا مشهاب. وصلتك أمي يا مشهاب، رد بالك عليها. عمتي مردوعة كيف أمي يا نسوم، في عيوني جوا مربوحة. طيب. نعم يا مشهاب. انت رقصت في فرحي ولعبت، وكنت حاط في عقلي ندير لك أكثر في فرحك، لكن قبل ما تمشي ضروري نفرح بيك، نفرح بيك يا أبو رفيق. مشهاب، قصتك النجا يا مشهاب. عدي يا طير، ربوحة وزينة، عدي. مربوحة يا ابو رفيق. يا رب، يا رب ينجيني من عيلتي يا رب. نسوم، اطلع يا نسوم، شوفي عمتك مسارب شن جايبت لك معاها. نسوم. مرحبا يا مسارب، تفضلي. نسوم مش قاعدة يا مسارب. نسوم وين؟ نسوم انقريت فتحتها وعدت مع صاحب بيتها. صاحب بيتها؟ ومن هو صاحب بيت؟ قيسك ما عندكش علم. نسوم خذها الطير. طير؟ انت تكذبي، انت تكذبي، تكذبي. امسك السيف ونبيك تطلع فارس كيف حياة بوك. اضرب، اضرب، قوي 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 قوي، اقوى اقوى. قوي قوي، ايوه صح مظبوط، اقوى اقوى اقوى. ثبت كراعيك، ثبت، ركز ركز. سلم خشومكم وسلم وجوهكم، هربوا منكم، لكن مش مشكلة. أنا نعطي أختي الواحد، واحد يكرهني ويتمنى لي الموت. اللي بياخذ مسيارب لازم يكون فارس. راجل. مسيرة بخت المربي ما ياخذها الا فارس. فارس مقنط. انا ما نعطيها الا الفارس. فارس نقول له طيح في النار يطيح. ولا لا يا بونسيب؟ يلا جهز روحك، خلينا نديرو فرح ونديرو زيطة. أهلا يا خيتي، أهلا يا خيتي، أهلا. وينهم؟ وينهم بس؟ وينهم؟ وينهم؟ وينهم اللي كانوا معانا؟ وينهم؟ تواروا علينا بين صبح وليل، اي متى يردن من جديد سنينهم؟ اللي صار فينا شي موش قليل، جونا عرب ما عد عرفنا دينهم، ولا عد عليها النجع غاب ظليل. اللي طرطشونا الله يطرطش بينهم، ان شاء الله علي غفلة يجيهم سيل. خلاص النجع ما عادش نبي، انا النجع ما عادش نبي خلاص. النجع انا ما نسيبش، تو يقولوا في نار زل، النجع نقعد فيه لين نموت، حتى انا النجع ما نسيبش، ما نسيبش النجع انا. اللي من نقارش على صغر سنها تمت هي الأم، هي اللي تغسل وهي اللي توكل وهي اللي تشرب وهي كل شيء. واللي من خيها معصوم تم عنده شغل أخرى مع نوح، الشيب اللي رباه ويعلم فيه ويدرب فيه ويقوي في عظمه. نبيك تقوي عظمك، لأن اللي قدامك مش سهل، مش سهل. اسكت. وكبر معصوم وتم فارس. حقه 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 فارس خايل ما يطق والي، يضرب بالبندقة ويضرب بالسيف وصيد ما كيف والي. راجل قعد كلها نقارش يا ابوي فرحت بخيها اللي كبر وقعد فارس ويبقى سندها بعدين وما عندها حد الا هو خيها. ايوه يا ابوي. سعيدة من بعيدة يا أخوي، الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. كيف حالك يا عصومة؟ وين كنت؟ شغلتني عليك. سامحيني سامحيني شغلتك علي. يا عصومة أنت عارفني ننشغل عليك حتى وأنت يا ليل، يا بل وأنت بعيد. طول عمرك. امسكي. ما شاء الله ما شاء الله، خير وبركة، سلمك جاية. اقعد اقعد نحط لك حاجة تاكلها. مقيودة اللي يلقى حبيبه ينسى اصحابه. مقيود. هو واحد يركب عليك حتى انا عليك. نعم. ما تتعدي، قول لي ما تتعدي. ما هو يا باتي نضت الصبح بدري. خليك تريح تريح. الله يربحك الله يربحك يا وليد، شغلتني عليك. الله يربحك يا بنيتي، الله يربحك. بسم الله. خذي خذي. صحة وعافية. صحة بدينك. حط لكم حاجة تدفوا بها جوفكم. باهي الله يا رب. الله يوسع عليك، يوسع عليك، يوسع عليك. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. العزوز هذه كلمة نحقها يركبني 100 جن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يطول في عمرك يا مربي، الله يحفظك، الله يحفظك يا مربي، الله يطول في عمرك. حيدي غادي يا مصيبة، ما نبي منك شيء. الله يطول في عمرك يا مربي، الله يطول في عمرك. لين نشوفك يوم يا ظالم يا ولد الكلب. نقاري يا نقاري. نعم يا باتي، نعم. نعم يا باتي. وين كنت يا بنيتي؟ صباح الخير يا باتي، كيف حالك اليوم؟ الله يسلم حالك. المعصوم وين مش باين اليوم؟ المعصوم من قبل الفجر ركب حصانه وعدى. وما قالكش وين ماشي؟ وقال لي قولي باتي ما تنشغلش علي، انت اخر شوي. يا باتي انت عارفه معصوم لا يقول وين ماشي لا منين جاي. من قبل الفجر يعني مشوار بعيد، ان شاء الله روح بيت. الله يهديك يا معصوم، الله يهديك. عمرك ما تعطي ظهرك للتريس يا ابو صاحب. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. سلمك دي. المن الفارس؟ انا ينقلي معصوم. معصوم ولد الشيخ حجاج. انت معصوم ولد الشيخ حجاج؟ نعم. انت تعرفه؟ يا سبحان الله، انا عمك الطير، عمك الطير يا ابو عمي الطير. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. معصوم حي، معصوم حي يا سيدي. تعال معي واحكي لي على كل حاجة. هي. الله يسامحك يا معصوم، تعدي وتخلي ابوك مريض. الراجل اللي ربانا ان كان ما لقانا في هالوقت امتى بيلقانا؟ كان نعرف وين تعدي بس وين تغيب. يا رب يا رب بنلقاها منين ولا من وين؟ من خوي معصوم اللي يعدي ولا من باتي اللي مريض؟ لنقني مشغولة عليهم. الله يسامحك يا معصوم. يا رب يا رب ما تشغلني عليهم. أشرب. بسم الله. الله يسقيك. هنيئا يا سي. الله يسلمك. صار هذه حكايتك يا عم الطير. يا ما صار فينا يا معصوم، هذا كله ما زلت ما حكيت لك شيء. سهل، كل شيء سهل. وحياتك يا عم الطير ساعة يرد نجعنا وخير حتى من قبل. سهل. اسمع، كل نام عاد نطلقك بكري يا معصوم. وين ما انت وين ما انت. يا سبحان الله، سبحان الله يا سي حجاج. استقوا اللي قالوا اللي خلف ما مات. تسلم تسلم. الله يسلمك. قول لي يا سي الطير، انت مع من قاعد؟ وين عايش؟ هذه سهرية طويلة تو نحكي لك عليها بعدين. خلينا نتواجهوا بدري. هاي يا الله. دنيا يا الغدير، دنيا رب رايدك تعيشني تحضر ريحتهم كلها. حجاج وقرناص المعصوم نقارش بلال، حتى طير ونسوم، طير ونسوم انقطع اخبارهم. زعما اللي حي، اللي حي منهم يصير فيه. نلقانهم يقولوا فيها، يقولوا طولة العمر تهد الخاطر. طولة العمر؟ حمامة ما عايز انا حتى انتي. سي حجاج مات بلا الموت، نقرش عدى معصوم عدى، ما عايش في مطر، ما عايش فيه حنية. طيري ما تقعديش. هادي يا حمامة، هادي، امشي ما تقعديش. انا خلاص ماشي ينفع النشا، ماشي ينفع. طيري. بعد ما غدير زعل حتى فنار زعل وطلق حمامته اللي عطته له نقارش. النجع كله زعلان. نقارش بلا توصيف، ما حد يذهب فيها. تعرف إكرام الضيف اللي فيدها تعطيها، تعرف وصول الجيرة لأصحابها صبايا، بأفعالها الشهيرة تمت حدود الغاية. نقارش وحدا حكاية.